صور ال X5 كيفكم؟ كيف بصير للشباب؟ تابعوني للاخر. X5 2003 2004 نفس الشيء. شباب الضاحية تحية خاصة لكم، يعني يا عفو الله، يعني الله الله شباب الضاحية. شباب الضاحية من دون مبالغة. سلم ايديك. تحيات ربك. والله جميع شركة. تحية كبيرة لأهل الضاحية. بس ليه عم يزقرنا هيدا؟ ليه عم يزقرنا؟ تحية كبيرة لأهل الضاحية. لا لا هيدا قصده البلوزة. هي فتحة الباب، سكر الباب بس بدي أعزبك شوي. هي سكرنا الباب، بننزل صفحة بنعطيها انترنت، Play Store، يوتيوب، طبعا السنترال direction بضله شغال. هي كاميرا على ال arrière، شيء كتير مرتب، كتير مرتب. هي بس ما كنا فاتحين contact، هلا فتحنا contact ومشي الحال. اهلا وسهلا فيكم، وكونوا كتار، وبرجع بقول تحية كبيرة لاولاد الضاحية فردا فردا. حبيبي.